إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. أيها الفضلاء ويا أيها السعداء ويا أيها الطلاب ويا إخوتي البررة، أولا أوصيكم ونفسي بالاعتصام بحبل الله جميعا والتمسك بشريعة الله وحده، كما أمر الله سبحانه وتعالى بالاعتصام بحبله: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وأوصيكم ونفسي بالمبادرة إلى إحياء كل ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم بكل صبر وعزيمة وهمة. أيها الطلبة، إنكم تعلمون أن الله سبحانه وتعالى اصطفانا واختارنا وأخرجنا لهذا العالم الذي كان متسكعا آنذاك في الجهالة والسفاهة والضلالة، فما أتينا بأنفسنا وما جينا في هذا الكون بأنفسنا، بل إن الله سبحانه وتعالى اصطفانا، كما قال ربعي بن عامر رضي الله تعالى عنه أمام رستم حينما سأله: لماذا أتيتم؟ فقال ربعي بن عامر رضي الله تعالى عنه مدفيا مجلجلا: ما جئنا وما خرجنا، بل الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها. أيها الأفاضل وأيها الناس، نحن نرى في الأيام الأخيرة نحن قد أصبنا بالاستكانة والضعف والجبن، رغم ذلك أن الله سبحانه وتعالى قال لنا مخاطبا: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وقال أيضا: وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض فنحن خلفاء في هذا الأرض من الله سبحانه وتعالى. رغم ذلك أيها الطلاب، رغم ذلك يا أيها الناس، نحن قد ضعفنا، نحن قد استكنا في هذا العالم، فهذا العالم يستهزئ بنا، وهذا العالم يسخر منا
فإننا قد صرنا من الذين عرضة بأيدي هؤلاء المتلاعبين وهؤلاء المحرفين. إنكم تعلمون أيها الناس، نظرا إلى الظروف الراهنة، أن المدارس الدينية التي هي لا تزال تقوم بالتربية والتزكية الإنسانية منذ أن أنشأ النبي صلى الله عليه وسلم بأرض مكة في سورة دار أرقم، وبأرض المدينة المنورة في سورة المدرسة المسماة بالصفة. وإن هذه المدرسة إنها تنسب إلى هذه الصفة النبوية. ولا شك إن هذه المدارس الدينية التي لا تزال تواجه كثيرا من العراقل، كثيرا من المشاكل من قبل الحكومة الهندية، إنها لا تزال تقوم بعمل جليل، بعمل قيم، وإنها تنجب الإنسان، وإنها تنجب الرجال الذين يقومون بهداية الكون. رغم ذلك إن هذه المدارس الدينية إنها قد صارت عرضة بأيدي هؤلاء الرجال الذين منسوبين إلى الحكومة الهندية. ولا شك أيها الطلاب إن المدارس الدينية إنها تعلم الإنسان الرسالة الله سبحانه وتعالى، الرسالة النبي صلى الله عليه وسلم، الرسالة التي جاء بها النبي صلى الله عليه وسلم من الله سبحانه وتعالى. إن هذه هي المدارس الدينية، إنها تصل صلة الإنسان بالله سبحانه وتعالى الذي هو الرب، الذي هو الخالق، الذي هو الخلاق، الذي هو الرزاق. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. إن هذه المدارس الدينية إنها تركز وتذكر هؤلاء الإنسان الذين قد نسوا أنفسهم ونسوا خالقهم ونسوا مصيرهم، فإن هذه المدارس تسقيهم بالمعارف الربانية، بالمعارف الدينية. ولكن أيها الناس، إن الحكومة الهندية لا تزال تشن على هذه المدارس الدينية. ففي مثل هذه البيئة الشريرة تعود مسؤولية هامة إلى كل فرد من أمة المسلمة، وإلى كل بشر من هذه الأمة المحمدية الملقبة بالخير، أن يقوم وينهض ويتوجه ويعطف عنانه إلى هذه الجهة المهمة. لأن الله سبحانه وتعالى يقول: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. أيها الناس، إن هذه الحكومة الهندية، وإن هؤلاء الرجال الدجوسين الذين يتبعون الشياطين، الذين يتبعون إبليس، إنهم لا يزالون يشنون على الرسالة القرآنية، على الرسالة النبوية، على المدارس الدينية. فتعود مسؤولية هامة إليكم، فعليكم أن تقوموا وتنهضوا نحوكم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.